الله. اشكر الله. إلهكم إله فمن عليك علم الصلاة على سيدنا النبي. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله
عليك. إنه يعلم السر وأخفى فإنه يعلم السر وأخفى الله الله عليك يا عم سامي. ايوه ابن اهل البيت. سعيد لما تصلى على سيدنا النبي. وهل أتاك حديث موسى يا راجل هذا شوارع. إذ رأى ابو احمد حياة سيدي احمد البدوي يبتلوا النبي حياة باب النبي يا سيدي صلى الله عليه وسلم. بس قول. أنا بقرأ في حضرة سيدنا وأستاذنا الشيخ أنا بقرأ الذكر. وهل أتاك حديث موسى شغل اهو. إذ رأى كده شويه بقى، اشتغل كده شويه. قول يا حاج. عليك يا سمسم. وقال لأهلهم اذكر الله. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. الله يفتح عليك يا ابو احمد. خرب عليك يا زمزم لما تشتغل. خرب عليك لما بتشتغل يا زمزم. ما بتخلص. فلما أتاها نودي يا موسى نودي يا موسى إني أنا يابا الله الله.
فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى إنني أنا الله يفتح عليك. عليك يا مولانا. نودي يا موسى إني أنا فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا المزيلة الكريمة ستنا السيدة زينب يرجع لك ربنا. الله يفتح عليك يا عم. الواد السعيد. الله يفتح عليك السعيد. ان شاء الله. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا عليك يا مولانا. عامل لك يا ابو احمد. الله الله الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى إنني أنا الله فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله
الله الله الله. طبيعي يا حاج. يلا تاني يابا. الله يصلح حالك. فاستمع دكتور محروس شواغل. فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية. أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. الله. بينزلك الله يا عيني يا ابيض. افتح عليك ما شاء الله. ولا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي. صح. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من